اخويا الزملكاوي، السلام عليكم. حلقة النهاردة فيها حاجات تهمك انت كزملكاوي انك تعرفها وتخلي جمهور الاهلي يكمل معايا الحلقة للنهاية، عشان في اخبار ممكن ما تكونش سمعتها. انا عايزك تسمعها عشان هتفيدك. بص يا سيدي، اول حاجه واول خبر معانا هنوجه فيه حبيبنا واخونا الزملكاوي. ركز معايا النهارده، وبارك لك وبارك لنفسي. هتقول لي ليه؟ اقول لك بمناسبه فوز نادي الزمالك على نادي الاهلي 26-25 في نهائي كاس الكؤوس الافريقيه. فين بقى؟ في صاله النادي الاهلي، في عقر داره، في قلب ملعبه، قدام رئيس ومجلس ادارته. الزمالك بينتصر، بيوضع انتصار تاريخي السنه دي على النادي الاهلي اللي متفوق اداريا وماليا ومجتمعيا وكل حاجه ودعم نفسي ومعنوي وهيص. تمام. الزمالك النهارده بيقف ويقول لا، وبفضل نجومه حسن قداح واحمد الاحمر وناشئين نادي الزمالك او اولاد نادي الزمالك بيعدوا بنادي الزمالك السنه دي البر الان بالبطوله الغاليه دي. نادي الزمالك النهارده احمد الاحمر بقى عنده 15 بطوله قويه، مع احترامي ان الاهلي عنده 12 بطوله. دي يا جماعه هو الارقام اللي يقول لك تعالى نقارن بالارقام. الارقام ساعات بتبقى ظالمه وساعات بتنصف، لكن حياتنا ما لازم تمشي بالارقام. زي في حمله ممنهجه الفتره الاخيره على احمد سيد زيزو، يقول لك زيزو فين ومش شايل الزمالك ومش عارف ايه وكلام كله عبيط. وتعالى بص الارقام، زيزو في اسوأ موسم ليه معدي ارقام فراوده النادي الاهلي. طب بص، لكن لا، ما علينا. ايه نقطات جنب النهارده. ببارك لك تاني وببارك لنفسي. مبروك لرجاله نادي الزمالك فوز مع كنينوشي غير ظهور احمد مرتضى منصور اللي عمل نفسه قال يعني هو اللي داعم الفريق ده، او هو اللي محافظ على رياضات تانيه غير رياضه كره القدم في نادي الزمالك. انت مش في العاب الصالات عملت ايه ولا اي حاجه؟ فانت فرحان بس في المكسب تلاقيك في الهزيمه تلاقيك ايه يا عم. ما تبقوش ناكرين للجميل كده، في الفوز تلاقيكم مصدقين نفسكم وفي الهزيمه تمشي. يا عم ايه، احترموا نفسكم والله العظيم. تاني حاجه عايز اتكلم فيها هي لقاء نادي الزمالك ونادي اسوان. مبروك برضه وبارك لك وبارك لنفسك. مبروك فوز نادي الزمالك على نادي اسوان في مباراه الزمالك معنويا او نسبيا كان احسن. الزمالك في اللقاء ده كان احسن نسبيا عن لقاء الاسماعيلي، لان الزمالك كان لقاء اسوان غير لقاء الاسماعيلي. اسوان فرقه مميزه شويتين ثلاثه على نادي الاسماعيلي. الزمالك النهارده قدر يجاريهم وقدر يكسبهم 1-0. ازاي كان حلو بنسبه 100%؟ اقول لك لا، في بعض الاخطاء. ازاي بدا اللقاء برجوع الجزيري في مركز الهجوم ورجوع نبيل عياد دونجا في مركز خط الوسط اللي خد احسن لاعب في المباراه، مع استمراريه ودي حط عليها 20,000 علامه استفهام من وجهه نظري انا، استبعاد فاروق جعفر من سكواد بتاع الزمالك. ليه مش عارف؟ ليه مش محطوط في تشكيل اساسي؟ ليه مش بينزل بديل اول؟ والله ما انا عارف. ليه الاعتماديه على محمد اشرف فوقه رغم الاداء السيء اللي بيقدمه بقاله فتره طويله؟ برضه مش عارف. ليه اسيرو يعني مفضل بقاء اشرف فوقه؟ والله ما اعرف. السؤال يحير العلماء. ليه مش عارف. اللقاء كان عباره اللي هو في نص الملعب في حوالي في الشوط الاول والشوط الثاني. اللقاء محصور في نص الملعب. الزمالك بيحاول لحد مرمى اسوان وتلاقي الكوره دفاع اسوان مش مفيش غير ارتفاع نسبي غير ملحوظ بنسبه 100% في اداء مصطفى شلبي اللي بدا يفوق شويه مع ذلك في اللقاء الاسماعيلي ولقاء اسوان. اكتر من كده ما عملش حاجه طول الموسم. وبقول لك بالصراحه، وجود مصطفى شلبي مكان نجم وتاج وسيدي اشرف بن شرقي مخلي ان الزمالك فيه مقارنات كتير. تمام. فشلبي واشرف بن شرقي المقارنه معدومه مش مظلومه، لا ده معدوم. انك تقارن لعيب سوبر بلعيب لسه محلي ما قدمش حاجه والضغوط عليه ياما. تمام. الزمالك قدر بالذكاء شويه انه ياخد الهدف الاول على اسوان. هدف الزمالك الاول جه من عرضيه رائعه من مصطفى شلبي زي ما قلت لك، فايق من ماتش الاسماعيلي اللي فات، يقابلها زيزو تخبط في صدر مدافع اسوان ترتد النضاي اللي ما سلمش على حد ويحرز الزمالك الهدف الاول اللي يخليك متاكد ان الزمالك لسه ما وقفش عليه. لان قبل الكوره دي كان في فرصه لاسوان عدت جنب القايم واسوان كان ممكن يسجل معها هو الهدف الاول. الزمالك واسوان كان لقاء زي ما بقول لك تكتيكي قوي زياده عن اللزوم، ما كانش فيه الطابع الحلو، ما كانش فيه طابع الهجوم. ليه بقى؟ لان اسوان خايف ينهزم وبيلعب نسبيا دفاعيا اكتر ما هجوميا، لانه جاي وخايف انه ينهزم، لانه خايف من الهبوط وده حقه. والزمالك بيلعب ويقول يلا اهم حاجه ما انهزمش. وزي ما قلت لك من فتره من مليون سنه قلت لك ان الزمالك لازم يكسب، وحش حلو يكسب، فالزمالك بيحاول يكسب.
بدون اداء باداء الزمالك بيكسب. ده اللي هو اوسيرو عايز يطبقه الفتره الجايه، ده من وجهه نظري. استمراريه اوسيرو على اللعب بحوالي 4 أو 5 هجوم، تمام. النهارده تغيير زيزو من الجناح لنص الملعب، شكل اوسيرو هيعتمد على زيزو اكتر في نص الملعب. انتهى الشوط الاول ودخلنا في الشوط الثاني اللي بدا مشابه جدا الشوط الاول، الا ان نادي اسوان اتاخر شويه في المبادره الهجوميه، والزمالك خد اول 5 دقائق او 10 دقائق ضاغط اكتر على اسوان عشان يقع في التعادل، وده ما حصلش. لعيبه الزمالك النهارده كانت عايزه توصل بالكوره لحد الجول، ماشي، مفيش ان اللعيب يفنش من بدري. دونجا اداؤه تحسن ملحوظ في اللقاء ده، وخد احسن لاعب في المباراه، لكن لسه قدامه كتير قوي على ما يوصل للمرحله اللي كان فيها في بيراميدز. تمام. وبصراحه اللقاء ما متعنيش قويا قوي، عشان كده مش عارف اتكلم فيه كتير، لان اقول لك حاجات وهجمات واستحواذات مفيش. اللقاء الزمالك كان تكتيكي اكتر ما هو هجومي. قبل نهايه الشوط بحوالي ربع ساعه نزل تغييرين بنزول بالحاج وسيد نيمار وخروج شيكابالا ونضاي، لكن لسه وهقول لك ازاي زي ما قلت لك قبل كده مش هيفعل بند بالحاج، لانه ما اثرش التاثير اللي كان ازاي منتظر منه زي ما كان بيلعب في اسوان، ما اثرش نهائيا. عشان ينتهي اللقاء بفوز نادي الزمالك بهدف نظيف يرفع من امان اوسيرو معنويا انه يقدر يكمل مع السكواد ده. الصراحه كتر خيره بامان. بص، وانا بكلمك عارف ان اخوك الاهلاوي قاعد مستني يعرف ايه اللي هيحصل بكره، بس استنى عايز اتكلم مع اخويا الزمالكاوي معلش 5 دقايق في نقطه معينه. انا امبارح قلت لك في حلقه ان مرتضى منصور خلاص عزل من اداره نادي الزمالك او من رئيس نادي الزمالك، تمام. ليه؟ لان ده حكم قضائي، محكمه هي اللي امرت بكده، تمام. وقلت لك في خيارين، الخيار الاول ان هو عزل مرتضى منصور عشان المجلس بتاعه يكمل، تمام. والخيار الثاني انه ما يتعزلش والمجلس هيتحل. النهارده في يوم اقول لك احلى خبر سمعته من فتره طويله، ربنا ساعات خد بالك بيسلط على ناس الغباء، بيسلط عليه نفسه، فهي كفيله ان تهلكه، وهتهلك مرتضى منصور وشيلته ان شاء الله. مرتضى منصور النهارده او اقول لك على حاجه، لما تيجي تتكلم ما تقولش قائد الزمالك، قول اعوام مرتضى منصور. كان في بوست عاجبني، ما تقولش الزمالك، قول اعوام مرتضى منصور، تمام. قبل ما ابدا الحته دي بقى هقول لك يا سيدي، النهارده قناه نادي الزمالك او نادي الزمالك اصدر بيان بيقول فيه ان في اخبار كذابه قالت ان احنا عزلنا رئيس نادي الزمالك المستشار مرتضى منصور، وكلها اخبار كذابه، واحنا بناكد ان وجود المستشار مرتضى منصور موجود رئيس نادي الزمالك الحمد لله. عارف ورجع ليه؟ عشان ناخد اللقطه بتاع كاس الكؤوس. بس هقول لك بس بالراحه، دلوقتي انت معزول بحكم المحكمه، ودي ان شاء الله بيقول لك ايه، القشه اللي قسمت ظهر البعير خلاص، دي ان شاء الله هتكون نهايه مرتضى منصور، لان وزير الشباب والرياضه عنده حكم قضائي بعزل مرتضى منصور، فان شاء الله هينفذ الحكم وهينشال المجلس باكمله. وهم ربنا صاد عليهم نفسهم بغبائهم، خلاص بنسبه 100% خلاص المجلس هينشال وهيتحل، وهتفتكر الكلام ده الفتره الجايه ان شاء الله. كده احنا خلصنا اخبار نادي الزمالك. اخويا الاهلاوي عزيزي الاهلاوي خش عليا بقى يا سيدي، بكره النادي الاهلي هتقول لي فيه عنده لقاء مهم مع نادي الترجي، برضه هقول لك اللي حصل في الكواليس بين اللعيبه والمدرب. الاخبار اللي جات لي بتقول لك ان كولر حذر لعيبه النادي الاهلي من ريمونتادا ليفربول وبرشلونه. تقول لي في ايه يا سيدي، ايه اللي دخل برشلونه في الاهلي؟ هقول لك بالراحه. كولر مدرب بصراحه بامان، وانا زي ما بقول مدرب 10/10، بيحط كل الافتراضات قدامه عشان ما يديش لعيبته حجه. بيقول لهم ان افتكر ريمونتادا ليفربول لما كسبت برشلونه، خلي بالك عشان كل ريمونتادات موجوده في كل الريمونتادات دي، كل ريمونتادا موجوده في كل دوريات العالم ممكن تحصل. فكولر شدد على لعيبه الاهلي بالالتزام بالخطه حرفيا عشان يتاهل لمواجهه احد من الطرفين، سان داونز او الوداد. الاهلي هيبقى عنده غيابات بسبب ان في شك لاصابه محمد عبد المنعم واجهاد لعلي معلول والانذارين، وهيخاف من الانذار الثالث لحمدي فتحي، فعشان كده بنسبه تفوق 90% القندوسي اساسي غدا في لقاء النادي الاهلي، تمام. كولر عايز يخلص الماتش ده ويركز بقى في النهائي، فبيقول لعيبته النهارده مش هزار، لازم يضمن نتيجه لحد ما يتاكد ان الحكم هيصفر وخلاص الماتش يكون بالنسبه له منتهي. ودي حاجه بتعجبني في مدرب جدا جدا جدا. في اخبار بقى منتشره الفتره الاخيره لعقود للعيبه الاهلي، ابرزهم حمدي فتحي. فالاهلي بيضع اللمسات الاخيره او بيكلم فيوتشر، تمام، عشان مش ده هو مضى، بيكلم فيوتشر عشان يمضي محمد رضا. مش
عارف هو انت هتاخد نص ديفندرات البلد؟ يا عم سيب لنا حد نمشي بيه شويه. بص يا سيدي، الاهلي بيكلم بوبو او هيخلص في بوبو عشان احتماليه رحيل ثنائي الاهلي. هتقول لي مين؟ هقول لك. بص يا سيدي، الوقرة وانديه الدوري القطري مهتميه بضم حمدي فتحي، والاهلي بنسبه كبيره لو مسك وقفش كده في ايده مبلغ كويس هيضطر انه يبيع حمدي فتحي. تمام. والنهارده اليو ديانج بيمضي لشركه تسويق سعوديه، وطالما مضى لشركه تسويق سعوديه يبقى الاهلي بيفكر جديا في رحيل اليو ديانج لو المقابل المادي عالي. النهارده الصفقات دايره في العالم، هتديني كام واخد بدلها ايه؟ يعني سواء هتديني فلوس واخد بدل لعيبه ولا هتعلي المقابل المادي عشان تاخد النجم بتاعي. الصفقات دايره كده، والاهلي بيدرس الفتره دي الصفقات اللي محتاجها بسبب رحيل اللعيبه اللي موجوده في الفريق. في النهايه دي كانت حلقه النهارده، ويا رب تكون عجبتك. ودي لو اول مره تشوفني دي حاجه مشكله، ما تنساش تعمل لايك وفولو وشير، واللي جاي ان شاء الله يكون خير. كان معاكم الأنس، اشوفكم حلقه جديده. سلام.